السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. المنير في النشاط العلمي للسنة الخامسة ابتدائي، طبعة شتنبر 2020. إذن في هذه الحصة سنتطرق للتقويم والدعم. تقويم ودعم الوحدة الأولى التي أنهينا دروسها بطبيعة الحال. إذن ننتقل إلى الصفحة 21 حيث لدينا تقويم ودعم الوحدة السابقة. إذن وكنا قد تطرقنا للجهاز الهضمي والجهاز التنفسي والدوراني والجهاز البولي. إذن نبدأ بالنشاط التقويمي الأول. أكتب صحيح أو خطأ أمام كل عبارة. الدم الذي يذهب إلى العضلات غني بالأكسجين. إذن هذه هي العضلة، والدم الذي يخرج من القلب ويتجه نحو العضلات غني بثنائي الأكسجين. إذن صحيح. لماذا صحيح؟ لأن القلب يرسل للعضلة دما غنيا بالأكسجين لكي تستفيد منه. إذن الدم الذي يخرج من الرئة في اتجاه القلب غني بالأكسجين. نعم، عندما نستنشق الهواء عبارة يحتوي على ثنائي الأكسجين. إذن ثنائي الأكسجين يمر عبر الرغامة، ثم يمر عبر القصبات والقصيبات، ثم الأسناخ، ثم يدخل إلى الدم. وهذا الهواء الذي نستنشقه يكون غنيا بثنائي الأكسجين، فيتم عبر الشعيرات الدموية التي توجد في الأسناخ يدخل إلى الدم، وبالتالي في اتجاه القلب. إذن صحيح. الدم الذي يخرج من الرئة في اتجاه القلب غني بثنائي أكسيد الكربون. الذي يخرج من الرئة في اتجاه القلب خطأ. العكس، من القلب، ليس نقول من القلب، من الدم في اتجاه الرئة ثم إلى الزفير، هذا الذي هو غني بثنائي أكسيد الكربون. أما الغني بثنائي الأكسجين من الرئة إلى القلب. إذن الدم الذي يخرج من الكليتين غني بالفضلات السامة. إذن الفضلات، ما هو دور الكلية؟ عفوا، دور الكلية هو أن تنظف وأن تصفي الدم. وبالتالي الفضلات السامة أين تذهب؟ تذهب إلى الحالب ثم إلى المثانة البولية، لأن دور الجهاز البولي هو تصفية الدم من الفضلات السامة ومن بعض وجزءا من الماء وجزءا من الأملاح المعدنية التي لا يحتاجها الدم. وبالتالي فهذه الجملة فهي خطأ، لأن دور الكلية هو تصفية الدم، وبالتالي لا يمكن للكلية أن ترجع دما إلا إذا كانت عاجزة. إذا كانت الكلية عاجزة يعني مثلا مريضة، ففي هذه الحالة كل شيء ممكن، لأن الإنسان سيكون مصاب. إذا ننتقل إلى النشاط التقويمي رقم 2. Complétez le texte en utilisant les mots suivants. إذا غادي نملئوا الفراغات باستعمال هذه الكلمات. إذا عندنا varié، عندنا aliment، عندنا besoin. varié يعني متنوعة. إذا متنوعة varié. aliment غذاء. besoin حاجات ولا حاجيات. الحاجيات الغذائية هي اللي شفنا في واحد لا لوسون. دونك on allaitant son bébé بإرضاع رضيعها، عندما ترضع رضيعها. sa maman أمه. lui offre، شنو كتعطيه؟ parfaitement adapté. شنو كتعطيه un aliment، كتعطيه غذاء. دونك كتعطيه un aliment parfaitement adapté à ses besoins. يعني parfaitement يعني كما يعني مكيف تماما مع حاجاته. besoin. C'est pourquoi il doit manger des aliments. هذا الشيء علاش المرأة المرضع يجب أن تأكل أو أن تتغذى على أغذية متنوعة. علاش متنوعة؟ لكي الحليب المتنوع
أصله غذاء متنوع، لأن إلا كان الغذاء ديال المرأة متنوع إلي فاغيي دونك يعني فيه دي فيتامين، فيه دي ليبيد، دي غليسيد، دي اتسيتيرا، دونك كذلك دي بروتين. كذلك هذاك الحليب غادي يخرج بار دي بورسونتاج، حتى هو كيخرج بنسب مئوية على حسب الغذاء. أما إذا كانت المرأة مثلا تركز فقط غير على مثلا المشروبات الغازية أو يعني الحليب الذي سيتناوله هذا الطفل سيكون غني بالسكريات مثلا، وهذا سيضره في صحته لا محالة. إذن النشاط التوليفي: compléter les phrases suivantes en utilisant les mots suivants. دابا غنملئوا باستعمال. إذن عندنا لو غان هو الكلية، عندنا لو بومون الرئة، ليستوما المعدة، ثم لو كور هو القلب. دونك اون فا دابا نقراو الجملة ونشرحوها من بعد نختار. لورغان كي ديستريبي لو سان، يعني العضو الذي يوزع الدم vers les organes في اتجاه الأعضاء. bien sûr c'est le cœur، هو القلب. l'organe qui où commence la digestion، يعني العضو الذي تبدأ به عملية الهضم ديال لي زاليمون، ديال الأغذية غير كنتناولوها يعني كتنتقل من الفم عبر المريء إلى المعدة. المعدة كتبدا تستعمل العصارات الدموية ديالها، العصارات المعدية عفوا، باش كتهضم ذلك الطعام حتى يتحول إلى عصيدة ثم يذهب إلى أو ينتقل إلى الأمعاء الدقيقة. إذن هنا ليستوما، سي ليستوما. l'organe où se font les échanges gazeux، يعني العضو الذي على مستواه تتم التبادلات الغازية. إذن شكون هو لو بومون، لو بومون هو الرئة. l'organe qui débarrasse le sang des déchets toxiques، هذا هو اللي شفنا فاش تكلمنا على الكليتين. إذن الكلية هي اللي كتنقي الدم من لي ديشي، من الفضلات السامة. لي ديشي توكسيك يعني هي الفضلات السامة. إذن bien sûr le rein. Voilà, donc c'est un exercice qui est très important. donc ندوزو النشاط تملك نهج التقصي. أحس والد رجاء بألم في صدره فتم نقله إلى المستشفى. افترض الطبيب إصابته بإحدى أمراض الجهاز الدوراني، يعني فاش كنقولوا الجهاز الدوراني يعني كنقولوا القلب والأوعية الدموية. وفاش كنقولوا الأوعية الدموية يعني نقصد الشرايين والأوردة والشعيرات الدموية. إذا السؤال ألف: أكتب الفرضيتين اللتين يمكن أن يفترضهما الطبيب. إذا الطبيب غادي يفترض أن هذا الشخص هذا والد رجاء مصاب مثلا بالضغط، مصاب بارتفاع في الضغط. هنا يعني لأن ارتفاع الضغط عنده علاقة بالجهاز الدوراني، عنده علاقة بالدم. أو لا مثلا مريض بمرض الكوليسترول، مرض الكوليسترول. إذن السؤال باء: هناك افتراضات أخرى، هناك أمراض كثيرة يمكن أن تصيب الجهاز الدوراني. مثلا هناك ما نسميه بالذبحة الصدرية، هناك قصور القلب إلى آخره. إذن السؤال باء: كيف يمكن للطبيب أن يتحقق من سبب إصابة والد رجاء؟ إذن هنايا يمكن بطبيعة الحال يقيس الضغط، وكذلك يمكنه أن يجس نبضات القلب، أو لا يدير ما يسمى بتخطيط القلب، نبضات القلب أو لا تخطيط القلب. هادشي يعني كاين عند الأطباء بطبيعة الحال، هما مختصين في ذلك، حنايا فقط نفترض. إذا ننتقل إلى النشاط الداعم. أتم الجمل بما يناسب. يخرج الدم من القلب عبر، إذا الدم عند واحد، إذا
يدخل ويخرج. دونك إلا رجعنا هنايا تدير، إذا هنا كنلاحظوا هذا السهم الأحمر هو خروج للدم. إذا هنا نتحدث عن الشريان، إذا الجمع شرايين، وعندما يدخل الدم فيدخل عبر الأوردة. إذا هذا وريد. إذا دائما الدم يخرج الدم من القلب عبر الشرايين، ثم يدخل القلب إلى الدم عبر الأوردة. هواء الزفير غني بمقارنة بهواء الشهيق. هنا ما قالوا لناش هواء الزفير كله ثنائي أكسيد الكربون، هو غني بثنائي أكسيد الكربون. إذا غني بثنائي أكسيد الكربون. وهواء الشهيق غني بثنائي الأكسجين، لأن نحن دائما نستنشق ثنائي أكسجين ونطرح ثنائي أكسيد الكربون، ولكن النسبة الكبيرة هنا هذا الشيء اللي قلنا مقارنة يعني احنا درنا واحد الجدول المقارنة على ما أعتقد، حيث أن كنلقاو النسبة ديال ثنائي أكسجين كبيرة بارابور نسبة ثنائي أكسيد الكربون في هواء الشهيق، والعكس صحيح. إذن هذا كل ما يتعلق بهذه الحصة ديال الدعم والتقويم من كتاب المنير في النشاط العلمي للسنة الخامسة ابتدائي. إذن موعدنا مع وحدة قادمة ومع دروس جديدة أخرى بحول الله.